الطريق الدولي النهارده الصبح يوم الجمعة. بصيت لقيت المنظر ده كده على الطريق الدولي، لقيت المنظر ده. طبعا ربما حضراتكم تكونوا مش واخدين بالكم. المنظر اهو، ده كل ده كده طيور اهي اهي من اول هنا كده لحد هنا كده اهو. كل دي كده ايه؟ طيور على الطريق الدولي. المنظر عجبني جدا بصراحة. رحت راكن العربية ووقفت كده عشان اصور كده. المنظر يعني خرافة بمعنى الكلمة، يعني منظر رهيب، عجبني جدا يعني. مش عارف هما بيشربوا ولا بيعملوا ايه، كلهم كده اتجمعوا في مكان واحد. حاجة يعني منظر ما بيتكررش، منظر ما بيتكررش، سبحان الله يعني. بص كده الطيور كلها بتروح في نفس المكان ده على المية. كل ده يا جماعة يعني كل ده كده على المية، يعني هم حتى كده قاعدين على المية بس بانتظام ورصة معينة ووقفة معينة. سبحان الله يعني. آلاف الطيور كلهم اتجمعوا في نفس المكان، سبحان الله. ده عملوا كده زي ما يكون جزيرة في وسط المية. يعني أنا منظر ما شفتوش في حياتي بصراحة. معقولة كل ده بس بيشربوا؟ سبحانك يا رب، حاجة يعني عجيبة بجد والله. بص الطيور، بص المنظر من بعيد كده، منظر تحس ان هم عملوا جزيرة بالظبط، جزيرة في قلب المية. سبحانك يا رب. بص يا جماعة، بص المنظر، كل دي كده طيور كلهم كده قعدوا في مكان واحد. انا مش عارف بصراحة، انا اول مرة اشوف منظر بالشكل ده. منظر غريب جدا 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 يعني، منظر غريب بجد والله، لدرجة ان انا عايز اقرب اكتر واكتر عشان اشوف المنظر ده ايه بالظبط. حاجة غريبة بجد، حاجة غريبة يعني. مش عارف بقى هما واخدينه دلوقتي ولا افضلوا كده ولا انا اللي هفضل كده ولا ايه بالظبط. المنظر لقطة ما تتسابش بصراحة. انا لقيت اللقطة دي، انا عايز اعدي بس مش عارف اعرف اعدي ولا لأ. لقيت اللقطة ما تتسابش، ماشي زي ما انا عديت من الحتة الصغيرة دي، هو باينة ان هي كبيرة بس هي صغيرة جدا. بس حتة قد ايه. خبر ابيض. بص بقى المنظر بقى من هنا، انا حاولت اقرب شوية بس بص المنظر اللي يشوف كده. بص الطيور في السماء عاملة ازاي، بص كده الطيور في السماء. بص بقى المنظر في الارض، بس مش عارف هما بيشربوا استحموا مثلا، معرفش. اللي يعرف يقول لي بقى في التعليمات بقى في التعليقات، ده انا كده مش فاهم اي حاجة خالص. متنسوش بقى الاشتراك بقى واللايك والتعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا والله كان نفسي اقف اكتر من كده، بس انا شايف يعني ان انا كده راح افتح دكان كده. المهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب المنظر يعجبكم. بس هو المنظر في العموم جميل جدا يعني. بص المنظر عامل ازاي، بص كده، ده كده على الطريق الدولي. انا رايح محطة مصر، ادي الطريق اهو، جاي من الكيلو 21. ادي الطريق اهو قدام حضراتكم اهو. طبعا اقرب لكم الدنيا شوية، قصدي اقرب لكم الدنيا شوية عشان تشوفوا. بس المنظر تحفة تحفة بجد والله، تحفة. منظر ما يتسابش. الطيور عمالة تلعب وتلف في المية وتمشي في المية. طيور بكميات رهيبة، طيور بكميات غريبة. معقولة بيصطادوا سمك مثلا؟ معقولة بياكلوا مثلا؟ مش عارف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.